شوفوا وجوه الخير، عندي message برك. اولا واش راح نقول لكم؟ تبون الكبول، تبون الرخيص، تبون الطحان المذلول. ودرت له واحد على بالكم نعطيكم واحد الوصفة ولا كما يقولوا une recette باش تعرفوا شكون تبون. تبون متكون من الرخص والطحين والذل والشتاء والعبودية والشكامه. على بالكم لمن؟ لفرنسا. كيفاش يا وجه الشر يا حكومة الرخص تبعتوا الماكلة لفرنسا soi-disant ومخليين 48 ولاية الناس مازالها تعاني، surtout زدتوا لهم الحجر الصحي حتى 31 ماي. ما درتوا الخير، ما خليتوا الناس يديروا الخير، بعدتوا للصحراء الغربية فضحناكم، بعدتوا لنيجيريا قلنا ديما ديما افريقيا، وتبعت لفرنسا طحاني رخيص الشكام يا تبون الكبول انت والحكومة تاعك وكمشه من الجنرالات. تبعت المساعدات في اطار زعما رمضان، والناس اللي راهي بايته برا، والناس اللي راهم يطيحوا عليها ديارهم، والناس اللي راهي ساكنة برا برا قوت اليوم ما كانش، هذوك ما راكش تشوف فيهم. على بالك انت يا تبون وجه الشر ملي جيت انت واستغفر الله يا ربي حلفت على المصحف الكريم، على بالك مصيبة ورا خوتها والله العظيم. سبحان الله وبحمده. واش راح نقول لك؟ ربي ان شاء الله يديك ماشي يهديك. هذه العصابة، هذه هي الجزائر الجديدة، هذه هي الجزائر الجديدة. كي كان حي شاتي شبعه وكي تعلقوا له عرجون. المراة كي كانت demander في حقها وتقول لكم راني ما نقدرش نخدم، en plus لقاو عندها الكورونا وهي تترجى فيكم، قلت لها non. ودوك تبعث لي انا الاقزام تاع باسم رئيس الجمهورية، باسم الخرا حاشا وجوه الخير، وزيرة التضامن. يحرق الراس تاعكم يا المذلولين، يا الشياتين، يا الكلاب، يا المرخص، والله ما نسمحوا لكم. المراة ماتت، واش منها؟ ولا هذه الطبيبة اللي ماتت واللي ماتوا معاها واللي راي كل يوم tellement ما كنتش قادرين تسيطروا على الوضعية كما نهار طول وانتم تحكيونا في حياتكم، تروحوا تجيبوا المساعدات من la Chine بالدراهم تاع الجزائر، وتجيبوا الطاقم الطبي متكون من 20 طبيب شنوي وما شفناهمش، تدوهم directement لسيادكم العين نعجة. كش ما شفتوا خاوتي؟ قولوا لي وجوه الخير، قولوا لي لا كش ما شفتوا وراو لكم des médecins اللي جاو من la Chine ولا العتاد تاع الطب اللي وصل من la Chine في السبيطارات تاعنا في 48 ولاية. قولوا لنا احنا ما شفناش لا les blouses، لا les masques، لا les housses، لا والو والو والو، لا les gants، لا rien du tout. وراهم يروحوا لشواكركم، وراهم قالوا لنا جماعة باللي راهم دايرين سبيطار في Club des Pins spécial الشوكر تاعكم. لما راك شوفوا يحرق الراسه تاعكم، يحرق النهار اللي عرفناكم فيه، وينعل مليح فيكم يا المرخص، يا الكلاب، يا les bâtards. تليق فيكم غير كلمة les bâtards. واحد يزيد يقول لي ما تزيديش تسبي تبون، نسب له الراسه تاعو منين كانت. بصح حنا المشكل تاعنا والعبيد، الناس اللي مازالها تعبد في les cadres، الناس يا خاوتي ولايات بشار، نعامه وزاد بسكره، داروا اجتماع في الولاية ولا في la دايرة، دايرين الكادر تاع تبون في وسط الكراسة. يا خاوتي يا خاوتي، هذه على بالك بلي ما امنتش كما يقولوا اصحاب الغرب، ما امنتش عقلي. مازالكم كنتوا تعبدوا في الكادر تاع بوتفليقه، دوكم تعبدوا في الكادر تاع تبون. انتم عباد ولا انتم صح جزائريين؟ انا ما نظنش. انا والله العظيم انا عمري dans 2 mois، على شهرين نقفل mai avril mai juin، على شهر ونص نقفل 50 سنة. 50 سنة موجودي، عمري ما ظنيت باللي الجزائريين يترخصوا لهذا الحد ابدا. مواطن جزائري يدير الشيء هذا ابدا، مواطن جزائري يعبد الكادر. نتوما non، نتوما سلالة تاع الحركة، نتوما جدودكم الحركة. على بالكم باللي فرنسا على ما خرجتش بكري، درك على بالي على فرنسا قاعدة قرن ونص، قرن وربع في الجزائر، parce que الحركة كيما نتوما يا الخونة واللي جابوا الاستقلال كامل قتلتوهم، يحكموا فينا الكبرانات. مررتوا لنا معيشتنا في هذا الرمضان، مررتوا لنا المعيشة. كيفاش واحد يقدر يفطر وكيشوف الناس برا ساكنين؟ المراة تاع مقبيل مسكينه ساكنة برا، هذيك تاع بنت la montagne، وخلي اللي رانا نشوفوا فيهم كل يوم، الناس الديار طايحين عليهم، صرات فيضانات شوية في وهر الناس غرقت. وراهي الجزائر؟ وراكم انتم راكم تهضروا على المسؤولين، راكم تهضروا على المناطق تحت الظل، وراكم؟ وراك يا تبون يا الكلب يا البطار اللي راك تمد في صواردنا من هبه ودبه. فرنسا تحتاجك يا طحان يا رخيص يا خدام الكبرانات. فرنسا تحتاجك انت والكمشه الجنرالات تاعك، تبعتوا لها الماكله، وحنا في القرى تاعنا الناس كل ما يجوش هذوك الناس الخير اللي راه كل واحد يمد من الناس او الفقراء، هما اللي راهم يصدقوا على الفقراء كيما هما الشعب اللي راه رافد الشعب. المهم، واش راح نقول لكم؟ انت رخيصة تبون، وكل يوم نسبوك، وانت وجه الرخص، وانت طحان وكبول وما عندكش لا تحشم وماكش رئيس شرعي. ونزيد نفكرك بحاجة يا الكلب، يا اللي ما تسواش بصله، يا اللي راك مخلي ناس في الترك مرميين. الناس في الترك خاوتي راهم مرميين، راكم تشوفوا فيهم في les vidéos، الناس مخلينهم برا، وتيفا جاتكم جديدة انتم كي القنصل عيط la police تاع الترك باش يضربوهم. علاه جاتكم جديده؟ حنا في فرنسا كي نوقفوا قدام القنصل يعيطونا la police. كي تروح t'intervenir على واحد حراق ما عندوش passeport، ولا واحد ما حبوش يديروا له procuration، ولا واحد جا مسكين باش يداوي، حب يدير procuration لمرتو la poste، ولا باش يروح يجبد دراهم مخلي بناتو، يقولوا له ما عندكش ال droit، يعيطونا la police. وريت لكم، كاين les vidéos تاعي ملي تصراو لي مشاكل مع ال consulat وما يعيطوا la police. ولا هذه جاتكم جديده؟ Bien sûr عيطوا la police، وانتم هذوك ما تحشموش تجيبوا. انت كنت تقول انايا حياة المواطن الجزائري قبل من الاقتصاد والتطور والخرطي تاع اختك هذه يا تبون يا الكبون. روحوا جيبوا الناس اللي راهم في الترك. واحد قال لي رانا في باري، باري ديما ديما وفيها الجالية الجزائريه، وما تقدروش تطيحوا en panne كيما حنايا هنا في الجزائر، هنا في ليون. ما يكذب عليك، ما تقدرش تطيح en panne، والله العظيم ونبيه الكريم. غير كل يوم في la place du Pont. او سيد قال لي ما تفيلميش قبيل، d'ailleurs راني بالك درت لكم قبيل، كنت راح نفيلمي، pourtant نفيلمي في روحي. كل يوم يجوا 3 4 camions، 5 camions، والله ما لقينا لمن نمدوا الماكله. تجي واحد المراة ثاني كثر خيرها، تجي جهة la piscine، هم يعرفوها في ليون، la piscine هنا تاع.